السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. أول شيء ما تنسوش الصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جيتكم مشاريع صيفية مربحة جدا وبدون رأس مال، لأنه رأس المال تقدروا تدوه كعربون من عند الزبونة. Donc راح نوريكم deux modèles وراح نوريكم d'autres modèles في la fin تاع la vidéo. Donc ما تراطوش اي دقيقة من الفيديو، راح نوريكم كاع التفاصيل والاسعار وكامل الاسرار و les détails اللي تحقوه. Alors هذا المشروع الاول اللي هو مشروع توزيعات العروس. كما راكم تشوفوا راح نحتاجو ruban، نحتاجو هاد le tulle، كاين اللي يتباعو واجدين paquet وكاين اللي تشروه بالمتر. Donc la couleur تختاروا على حساب le thème، يعني تقصوا الزبونه، و les dragées كذلك. Bon هنا le thème تاع الزبونه كاتبه هي doré بال blanc. Donc درنا les dragées بويدين مع le tulle en doré. هاد les cartes كيفاش تخرجوهم؟ Donc هاد les cartes تكتبوا فيهم دعاء، تكتبوا فيهم ايه قرانيه بالميكرو، تعمروها في clé USB، تدوها عند فوتوغراف ولا لي imprimer، تقول لها imprimer ها لي papier glacé، وتخرج بهذه الطريقة، تخرج شابه ما شاء الله. بالنسبة لسعر البيع للمشروع الاول تاع توزيعات تبيعوهم حتى ل10,000 للحبه وجو رابحين، لانه بالنسبة شحال نقاموا لكم تقريبا نقاموا لكم l'impression تاع ال papier، واحد ورقة تخرج لكم شحال من وحده، نقولوا 1000، ثلاث حبات dragées نقولوا 2000، هايدي 3000، وال tulle وال ruban نقولوا تقريبا 5000. Donc تجو رابحين حتى ل50 دينار جزائري في الحبة. Donc ما بالكم تخدموا 100 حبه، donc 5000 في 100 راح تعطيكم فايده كبيرة. Donc هذا المشروع الثاني. بالنسبة لهذا المشروع الثاني راح نحتاجو كذلك le tulle اللي تشروه بالمتر ولا تشروه كيما هذوك les petites nappes اللي يتباعوا عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات. عندكم كذلك هنايا هذا الموديل بغات شكل مسيسه، donc تشرو هاد المسايس من عند يبيعوا بالجملة ننصحكم، وتشرو كذلك البقالات ولا ما تقدروا ت imprimer وهم تخدموهم وحدكم. اذا راكم باغيين نوري لكم خلوا لي في التعليقات. Donc بالنسبة للسعر كذلك راح نعطيكم كامل تفاصيل. Bon le tulle بالمتر، donc كاين اللي يبيع 7000 10000 ça dépend، والصوالح رايحين يزيدوا، donc كل يوم السعر يتبدل. المسايس راح تتلاقيهم قلت لكم شروهم de préférence من عند البيع وجملة. هذوك الورود تباعوا 12 ب12 mille، وماذا بكم تحوسوا على اللي يبيع رخيص كتر ولا اللي يبيعوا بال gros باش تقدروا تربحوا فايده كتر. و بالنسبة لل dragées على حسب الزبونه شنو تبغي، اذا بغات dragées تاع اللوز راح يقاموا لها غاليين كتر، واذا بغات dragées تاع كاوكاو ولا تاع شيكولا على حسب الميزانية تاع الزبونه واش راهي باغية. Donc هذا le thème تاني doré بال blanc يجي شباب، اي لون كاين le tulle فيه les couleurs، فيه ال rose فيه ال rouge، donc على حسب الزبونه اش راها باغية. نتوما راح توروا لها الموديل وهي ما عليها غير تختار اللي يساعدها في الميزانية و la couleur. Donc شوفوا شحال يجوا شابين ما شاء الله. Bon بالنسبة لهاد les vidéos تاع زوج صديقات ربي يحفظهم، راح نخلي لكم القنوات تاعهم في صندوق الوصف. وهادو d'autres modèles راح نوريه لكم عبارة عن توزيعات عروس. كاين هاد الموديل ثاني شباب بزاف، تجي فيه شوكولا فيه هادوك العيدان تاع الشواء، وهذيك ت imprimer وها من الانترنت. هذا ثاني موديل ساهل ماهل، هادو غير ت imprimer وهم تلصقوا بقاله وحبه شيكولا كيما راكم تشوفوا معايا وتكتبوا فيها دعاء. اذا راكم باغيين نعطيكم تفاصيل كيفاش تخدموا هاد الاوراق وت imprimer وهم، ما عليكم غير تخلوا لي في التعليقات. كذلك هذا الموديل شباب ما شاء الله، ديروا فيه vernis، rouge des ongles، brillant à lèvres، على حسب المقدور تاع الزبونه وعلى حسب هي شراها باغية. Donc هادو ثاني تقدروا ت imprimer وهم. Donc اذا كنتم باغيين تفاصيل اكثر ما عليكم غير تخلوا لي في التعليقات، ديروا abonner، j'aime، ومع السلامة.